سلام سلام، معكم كوكيما. اليوم حنقدم لكم وصفة تاع sablé moka. واش نحتاجو في الوصفة؟ 250 غرام تاع زبدة تكون طرية، 3 ملاعق تاع سكر، اللي حبت تزيد سكر تزيد، حبة بيض كاملة وصفار تاع حبة بيض، قرصة تاع الملح، 3 ملاعق تاع مايزينا، ونكملوا الخفق جيدا. من بعد رايحين نضيفوا 4 ملاعق تاع قهوة أو نيسكافي، أنا درت نيسكافي وضربتها مليح مليح، وحنزيد لها 4 ملاعق تاع الجوز يكون مرحي. تحبوا تستعملوا نتوما أي مكسرات تستعملوا، ولكن بالجوز يجي بزاف بنين. من بعد كملت الخفق ديالي، زدت لها une pince صغيرة تاع خميره كيميائيه، ما تكثروش باش الشكل يكون شباب، وطميتها بالفرينه، وهذيك العجينة تكون هكا طرية. حليت الحبات تاوعي ودرت sachet من تحتهم الفوق، حطيتهم في صينية قبل في الثلاجة، ومن بعد درت طيبتهم على four 180 درجه، وما تحمرهمش بزاف، غير من التحت برك. ودرت لهم هنا الكراميل، وذوبت هنا شوكولاتة بالحليب الوجدان، ودرت غير في les côtés، وزينتهم بالجوز يعني ال feuilles d'or. وبالصحة والهنا. ما تنساوش ديروا لي j'aime، وبقى على خير، وبارطاجيو معايا الوصفة. bye bye.